اطلب من كل واحد يشوف الفيديوهات بتاعتي او الفيديو ده اي فيديو يشترك بيه او لايك، حتى لو مش هتشترك اعمل لايك. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا بكم في قناة يوميات مربي ارانب. النهاردة هكلمكم عن مش هتكلم على طول كتير، يعني انا هتكلم عن حاجات مختصرة عن الماعز. ده الماعز اللي بحب اربيه، يعني الماعز البلدي. دي بلدي، وده ماعز ذكر هجين. فانا حبيت اتكلم لان في ناس كلمتني قالت لي عايزين نشوف نتكلم عن الماعز والكلام ده. تمام، فانا بتكلم دلوقتي عن الماعز اللي موجود ذكر وانتاج. طبعا دي عشار زي ما انتم شايفين، عشار. ده ذكر، وهنتكلم ازاي نسمن منهم وازاي نخلف منهم الكلام ده. بس هنتكلم الحلقة النهاردة عن الماعز وتربيته ازاي. وما ندهمش الاكل بتاعهم برسيم، ما ندهمش البرسيم مندي، لازم نديلهم تاني يوم يكون جف شوية من الرطوبة علشان ما يعملوش انتفاخات في المعدة، اذا كان ماعز او ضاني او اي حيوان. مش لازم حتى لو ما هوش كبير. البرسيم لما يكون مندي، مفهوش زي ميه، بيبقى افضل كتير. هو مفيد للماعز ماشي، مفيد لاي حيوان، ومفيد للطيور كمان لو خرجتيه للطيور والكلام دوت. في فايده كبيره جدا للانتاج والكلام دوت. كمان بيخلي الحيوان يرمي لحم. بس احنا بنتكلم دلوقتي عن الماعز. اهم حاجه ننضف مكانهم على طول اول باول زي ما انتم عارفين كده. نضيف الميه بتاعتهم اول باول، الجرادل بتاعتها او التشش بتاع الميه او طبق الميه لازم يتغسل اول باول، يتنضف اول باول علشان بيعملش حشرات. لان احنا بعد كده هنتكلم عن الامراض اللي بتيجي للحيوان ده وازاي عالجناها وازاي احمل الحيوان من عندي. يعني اتكلم عليهم بعد كده المره الجايه اكتر واكتر يعني. بس هنا انا حبيت اتكلم عليهم لان ايه، كل حيوان بيحب المكان واسع. تمام، انا حطيت هنا غرفه 2.5 في 3.5، 2.5 في 3.5. وارتفاع الأوضة عالي، ارتفاع الأوضة 4 متر. فأهم حاجة التهوية جيدة زي ما انتم شايفين كده. أنا فاهم فاتح الشباك اليوم، فاتح لهم الباب. تمام، صحيح بقى الإضاءة بقى تصور بالليل والدنيا ضلمة. أهم حاجة التنظيف تحتهم جيدا، تحت المواشي ديت أو تحت الماعز أو تحت الضاني أو تحت الطيور. أهم حاجة تنظيف جيد. وانا زي ما انا قلت لكم اي حد بيطلب مني اي فيديو هعمله له. يعني الشخص اللي كلمني على الفيس قال لي انا عاوز فيديو عن الماعز. هي الماعزه ديت عشان اقدم من الجدي شويه، اقدم منه في المكان، فهي بتعمل صوت وبتضرب. ما تقلقوش، البرسيم واقع في الارض هم بيلموه ياكلوه. التنظيف جيدا عشان بيجي لهم حشرات، بيجي لهم امل، بيجي لهم براغيث، بيجي لهم قراد. بيجي لهم حاجه زي السوس كده صغيره جدا بتيجي في الشعر تحت الجلد، عند الجلد كده. يعني بتيجي في تحت الجلد بتاعها زي ما انتم شايفين كده. مفيش حاجه الحمد لله ما عنديش اي مرض الحمد لله، كله سليم. هو الجدي بس اللي بيخاف شويه لما تيجي حد يقرب له. بصوا، بيقلق بيقلق بيقلق. آه وكنا حاطين لهم الاكل على حاجه عاليه شويه. يعني انا حاطط لهم الحاجه على ايه، على طوقين وتشت اللي موجود فيها. كل واحد يأدي حاجته على قد المكان اللي هو فيه. معاك مثلا تجيب خشب، معاك تعمل طاوله ليهم ياكلوا عليها ماشي، معاكش هات زي كده قديم عندك وحط عليه الأكل ياكلوا، ذرة ياكلوا عليها، برسيم. والمكان بيتكنس أول بأول، ما فيش في أي حاجة. تمام. آه الأخ اللي كان بيكلمني بيقول لي أنا هربي كلاب ومش عارف إيه. بص حضرتك، أنا ممكن أعمل لك فيديو للكلاب، بس أنا بعمل حاجة لإنتاج الحيوان اللي هو زي اللي تتاكل في البيت، تتاكل في البيت، زي طيور، ماعز، خرفان. ما بجيبش كلاب. انا الكلاب ده مش انتاج حيواني، الكلاب ده انتاج حيوان حاجه تانية. يعني كل حاجه وليها حاجه.
انت الكلب ده انا هاخده اربيه هنا، الكلب عاوز حراسه، وانا ما عنديش حاجه احرسها، اجيب الكلب ليه؟ وزي ما بيتكلموا بيقول لك الكلب نجس. الكلب مش نجس، انا معاهم في الموضوع، الكلب مش نجس. الكلب ثلاث حاجات تجيبه: للصيد او للرعي او للحراسه، غير كده ما تجيبش كلب. هجيب كلب ليه؟ عندك حاجه تحرسها هات كلب. اهي زي ما انتم شايفين بتنطح الجدي على طول. والجدي ده خد على كده، يعني الجدي ده كان بتنطحه، كان بيدمع هنا، كان بيدمع من وشه كده، كان بيجي دموع هنا ويعيط، إذا مكان الدموع كان تنزل سايلة كده ويعيط. دلوقتي هو خد عليها، وطبعا دي أنا رابطها من رجليها. لا مش رابطها ربط، يعني هي رجليها تتحرك، هي بتعرف تتحرك، بتعرف تتحرك هي. لأنها أنا رابطها كده علشان فيها جنين. طول ما فيها جنين لازم تبقى الحيوان ده، هي لازم الماعز عامة، زي ما انتم شايفين، لازم الماعز، الخروف أو النعجة أو المعزة مثلا، لازم أن تبقى في مكان هادي وهي حامل، مش عاوزة عصبية، مش عاوزة حد يوترها. آه وهي زي ما انتم شايفين كده هادية، بس بتكره الجديان التانية والماعز التانيين. كمان نحاول نبعد عنها. طب تقول له انت حاطط معاها الجدي ليه وهي عشار؟ بص، طول ما هي عشار الجدي مش هيقرب لها. طول ما هي معزة عشار مش هتخلي حد يقرب لها، هي لوحدها. اي حد يقرب الاكل هتنطحه من المواشي. لكن انا خليتهم ازاي؟ الجدي دوت على فكرة جايبه تسمين، انا مش جايبه اتلقح منه يعني. عفوا، الجدي ده جايبه تسمين، الجدي ده مخصي عشان يرمي لحم. تمام. انا مش طالب جدي انا القح بين، انا هي جايبه عشار، وكنت عندي جدي تاني القحها وكده، والحمد لله خلاص يعني خلص موضوع التلقيح. بس لكن هو دوت انا جايبه الجدي دوت، جايبه تسمين، يعني يرمي لحم وبعد كده يتذبح ويبقى لصاحب نصيبه ان شاء الله. اما الماعز لازما نظافه، زي ما انتم شايفين هي مش طايقه ان هو الجدي يقرب. بس مش قلت لكم هتاكل اللي في الارض؟ هم بياكلوا الاكل بتاعهم اللي في الارض اهو. زي ما انتم شايفين التصوير بالليل ده مزعج قوي، يعني الواحد يصور، لو بيصور بالنهار افضل. طبعا ده مخصي خالص يعني، مش مش مخصي كلام، مخصي ما هيتجوزش خالص، ده جاهز للحم فقط. وجدي هجين مش جدي بلدي بيور، ده جدي هجين، دي معزة بلدي بيور. هم زي ما انتم شفتوا خلصوا الاكل اللي في الطشت دوت، وهيلموا اللي في الارض بقى، والمكان اول باول. واللي كمان عشان تبقوا عارفين ان المعزة او النعجة طول ما هي حامل وقربت على الولاد هتلاقي ايه؟ تعمل ميه كتير، تتبول كتير، زي ما انتم شايفين كده لسه ايه، متبولة في الارض اهي. ان برضك في ناس بتسأل بتقول لك ده المعزة عندي عشار وبتعمل ميه كتير بقى تولد قريب. لا ماشي، هي عشار، طول ما هي عشار هتعمل ميه كتير. وده عادي، وده برضك في الارانب، لو تفتكروا انا اتكلمت قبل كده في فيديو كده في الارانب. آه وان شاء الله لو ولدت باذن الله، ان شاء الله لو ولدت هصوركم فيديو بيها هاردكم ليها، وهي حامل وهي بتولد، او بعد ما تولد، ربنا يسهل ما يجيب ربنا يعني. اما صاحبنا ده كان جاي لي اقل من كده في الوزن، والحمد لله سمناه. بيبان اما بيبان اما تبقى، ما يكون الرب مرفوعه لفوق حيوان او انت بتشتري، بيبان ان هنا ايه، كانوا في لحم، وانا ما فيش لحم، هنا كله عظم. لكن اخلي الحيوان يقف على الاربع رجول بتوعه في الارض، واقف على الاربع رجول،
وانا احط ايدي على ظهري كده الحيوان، اول ما الاقي ايدي هنا قافله على ماسكه ظهر الحيوان، ماسكه لحم هنا كده، والعمود الفقري مش باين قوي زي اللي موجود، ما يكونش الظهر هنا اهو معضم، يكون العين بتاعت الحيوان، يكون عين الحيوان بتلمع، آه يكون الجلد بتاعه نضيف بيبرق، يكون الحوافر بتاعته ما فيهاش اي فطريات، ما فيهاش اي مرض. بيجيله زي برضه التهابات في الحافر بتاعه بتاع المواشي. الديل بتاعه ما يكونش من ورا عنده فتحة الشبك فيها اسهال، ما يكونش في قرون مكسورة، ما يكونش مناخيره مرشحة مية. انتوا زي ما انتم شايفين كده مفيش حاجة الحمد لله. ده هنا مناخيره مش مرشحة مية، ده كان بيشرب مية دلوقتي من الجردل، فهي عملت مناخيره كده. كمان يكون الجلد سليم، يكون الجلد ما فيهوش اي فطريات، ما فيهوش اي جروح، ما فيش اي الكلام ده، اي خراجيج، اي خراريج زي خراج يعني والكلام ده. اعذروني من الكلمه اللي قلتها دي. كمان يكون وشه ما فيهوش اي فطريات، يكون العين زي ما انتم شايفين كده، العين نضيفه، وقرونه نضيفه، ودانه نضيفه، جلده سليم، شعره نضيف، 4 رجول واقف عليهم، ما يكونش في رجل ورجله بيعرج عليها. الحته دي اكتر حته الحته دي كده، دي اكتر حته بيجي عليها، بيجي فيها زي خراج للمواشي. يقول لك لا ده، واللي انت بتشتري منه البياع مثلا، الراجل اللي بتشتري منه يقول لك ايه، يا باشا ده سليمه، ده اتفتح بسرعه، يروح فاتح لك باي مشرط ولا اي موس وهو في الشارع، خلاص على كده. لا، خراج ليه طرق بتتفتح مخصوص، ربنا يبعدنا عن الخراج والكلام ده. احنا بنشتري الحيوان بنبص عليه كويس. اي حيوان حتى لو ارنب بتشتريه بنفس المنظر، يكون عينه بتبرق، شعره سليم، شعره بيلمع، واقف على 4 رجول سليمه، ليه قرون، ليه ودان سليمه، مفيش ودن مقطوعه، ودنه ما يكونش فيها جرب، جسمه ما يكونش فيه جرب، مناخيره ما يكونش مرشحه، عينه بتلمع. لو مثلا ذكر يبقى عنده الخصيه بتاعته موجوده واعضائه موجوده، ما يكونش عنده اسهالات، ما يكونش خاسس، لان الخسسان ده بيبقى انيميا او مرض للحيوان ده. ببحث الحيوان كويس، ما يكونش حاجه في حافر عنده، في الحافر فيها مرض، في الحوافر بتاعته فطريات او بكتيريا. واقول لكم شكرا لكم على مشاهدتكم للفيديو، واسف لاني طولت عليكم. ويا ريت يا ريت، يا رب يا رب كل اللي يشوف الفيديو يشترك بالقناة، ويعمل فعل الجرس بتاع القناة، وإعجاب جميل صغير منه في القناة. أشكركم جدا، شكرا لكم.